الهام، بغيت شي راجل واخا ما خدامش ماشي مشكل. انا ما خدامش اختي، انا جاي دابا. خير. يا كي راك ناويني، ما لقيتش اللي يوريني. ما لقيتش لي يوريني خويا. تنتحدى اي مغربي، انا في هاد المغرب عندي 10000 دريه. 10000 دريه؟ انت هو جوني. 10000. واو واو، رومبا. دير الخير في الرجال وبقى ترجع، لا ديرو بشماتة تندم عليه. ديروا abonner. الناس اللي هازين في قلوبهم وعامرين مساكن بالهم، هذا فيديو ديالكم، جبت لكم السوتيامات اللي غيهزوا لكم الهم ديالكم، ها هما هادو. يا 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 يا. ناري على سوتيامات قداش. شوف، هذا اللي عنده شي مشكل مهموم، هذا هو السوتيان اللي غيهز له همه. ترى باراشيد هذا ماشي سوتيامات. فاش كتمشي تعزي صاحبك اللي جدو مات. الله تبزاغيط بالله، شو جدهم كيمات مقلش. والله تبزاغيط بالله، ودني كي الساكه. انا برصاوي ماشي ريالي، كتعجبني كرة بكري، هذا حالي، ديما برصا نراقطق. داك صاحبك اللي كيموت على البارسا. حتى لاعب ما يصدق. وليت كنأجل كل شيء احسن من التفكير، كنقول دابا ما فيا ما نبرزط راسي، احسن من بعد نفكر. بسخوط هاد خونا هذا. نموت ونعرف يا كي راك ناويني، ما لقيتش اللي يوريني. ما لقيتش لي يوريني خويا، اعتقدك الصوت ديالك راه بهليه خارج عن السيطره. غدا لقاوك حتى كتماكي ولا شي حاجه. ما عرفتك عنا، ما عرفتك داويني. اسكت يعطيك القوات. وتقول لي امنيني وانا العشق داعرني. لا حول ولا قوة الا بالله، والله لا تخلطتوا لينا وحق الله، ما بقينا كنعرفوا لا من حياة لا من فؤاد. واحد، جوج، ثلاثة. oui، bravo عليا، اجي. انت غشاش، ما غنلعبش معاك، ظلمتيني وحكار، تفو على الرجال بحالك. وهذه هي المراة المغربيه، اش غدير؟ مال هادي؟ ساقي. اقسم بالله تنتحدى اي مغربي، انا في هاد المغرب عندي 10000 دريه. 10000 دريه؟ انت هو جوني. 10، لا 10 K، وعندي اربعة اللغات. سمعي، انا نهضر معاك بالانجليزيه: الريكويتو ميتو كي باسا نادا دو ليفن دو ستايفر. الجمهور راه عارف هذه الكلمه. عباد الله، وعباد الله، عباد الله، شدوني. حكيت كرهت العيشة وما رانيش مستحملك. عملك علينا اختي، تكايتي تكايتي، راه باقيين ما مجوجينش. شنو هو؟ وحدة بابيشة يا بيه نحبس من قلبك. واو واو، رومبا. خليجية بلا. صاحبي بغى يخرج 100 درهم. Андеграунд с одной головы соседи на غادي يخرج مليار. انا واحد النهار بغا نخرجها 200 درهم، مشى مع واحد الدري قال لي بلاتي ندوزو نديو الكلب. Одного ребра и одна сатана, а в глаза العدالة الاجتماعية عمليا شنو هي عمليا؟ نسبه النمو، التوازنات الماكرو اقتصاديه. والله لا الذكاء الاصطناعي وحق الله تا بزاف، بوتين كون كان في السياسة المغربيه. قلنا هادشي. حتى اللغة تكون قريبه. قريبه من الشباب، ماشي غير قريبه. المواطن ما كيبقاش يثق، الشباب، المواطن كل ما كيبقاش يثق. حنا كنقولوا له غنعطيك 2500 درهم زياده، 1000 درهم في التقاعد، 300 درهم كذا، حسوبه، الا ما قبضتهاش من هنا ل 2026 يجري علينا بالحجر. والله لا علم بالله. شكرا. وبنادم كتعرف عليه كلشي، حياته، الماضي ديالو، الحوايج الزوينة والخايبه فيه، عندك تصاور والاسرار ديالو، وكتعرف عليه العجب، وكيجي في الاخر كيصيفط لك تصويرات تشاف مرة واحده. زعما هادشي كامل اللي كتعرف عليه ومازال ما كيتيقش فيك، ما يهربش لك في الاخر. والله ما كذبت، هذا النوع منه بزاف. حتى كاع الناس دايرين فيسبوك وانستغرام وتيك توك باش يتواصلوا مع عائلاتهم، الا انا فيما يبان لي شي واحد من عائلتي تنبلوكي. والله ما بقيت عارف راسي واش حماقيت ولا فهمت في الحياة. ولا لا خويا، والله لا راك فهمتي الحياة وحق الله. حالتكم وياكم اصلا معني ما ندير بكم، ما تتنفعوا ما تضروا، اللهم سركم على ال bloc. والله الا ما كاينه bloqué. يعطيكم شي مصيبة من هذا المنبر. امين يا ربي. صافي عيقت. الزواج في المغرب. 24 ساعة على 24 ساعة وانت في التليفون، ما كتجلس معايا، ما كتجمع معايا، ما تسول فيا، ما تفطر معايا، ما تغدى معايا، ما تعشى معايا. صافي انا قررت هاد العلاقة غادي نحبسها. متاكدة باغا تحبسيها؟ اه صافي قررت. شنو تبغي، شاورما ولا بيتزا؟ ها بيتزا. سيري تلبسي. شحال زوينة تاخذ شي مرا مضروبة على كرشها، هادشي الا دابزو غتخرج تعشيها صافي بحال ما كاين والو. 2 دقائق وانا واجدة. هاد النوع عمرو ما كيطلقوا. الخدمة في ميريكان. لا هاد الجهة هادي واحد 3 ايام تكون مصبوغه، والجهة الاخرى واحد 4 ايام هي هذيك. هو خصنا نتغداو ونتعشاو، الغدا والعشاء على حسابكم. ضروري هذا هما الخدامة في المغرب، كتصايب شي حاجة كيقول لك شوف واحد يومين 3 ايام، والخدمة راه فيها غير نهار، هو كيشدها سيمانه. براد درتي في الصباح، براد درتي في العشية. والله تقلدهم نيشان. مطيشه 240 باش شريتها اليوم. الا قديتو على العيالات، الا تقدو على العيالات من 2026 وتزيد لقدام رانا عاصي الله. والله الا قديتو على والله امك، والله وتزوجتي امك الا قديتي على الزمان بالله. الا تقد عليه تعال خرالي على وجهك. انا ما يمكنش هاد مول الحانوت. حتى شكون اللي يقد على مطيشه دابا 240، شكون اللي يقد على الجواز، شكون اللي يقد على اودي خلينا ساكتين. فاش كيقولوا لك وكل خوك الصغير. وقلنا لك وكلو ماشي كول انت. مصور كيدير فيها معواق. معاملات ديال العيالات بحال ايران. العيالات هاد الايامات ولاو تيتعاملوا بحال ايران. هي تتقول لك جيب لي شي حاجة وما تجيبهاش ليها، تسد عليك من ضيق هرمز. جايب الفكر. واش انت ما عندك انا والتويشيه ديالي كل نهار. احساس انا راه كنبغيك ديما، انا تابعك بحال مسطي. كتبغيني ايوا سيدي، راه كتبغيني، كتعرف خربتنا. اييه نعرفها. كتعرف دارنا. اييه ايوا جي ليها. وجه المحكمة. OK ايوا جي لدارنا. OK. سميتي الهام، بغيت شي راجل واخا ما خدامش ماشي مشكل. انا ما خدامش اختي، انا جاي دابا. خير موجود، الدار والطوموبيل، اللي بغى المعقول يخلي تعليق وانا غادي نتواصل معاه. ناري هاد الذكاء الاصطناعي بزاف، والله الا بزاف بالله. اش هاد الزمر هذا؟ شون ساره ما انا راجل وعطاوني اولويز. كتكون شي خدام وما عندك شي، اش كيعطيوك؟ شو قسما بالله عطاوني تا الويز. والله العظيم انا راجل وعطاوني الويز، شحال نعمل الويز؟ لا حول ولا قوة الا بالله. هادي نصارى ما خدامش، نمشي عند المسلمين اللي عطاوه شي، لا نقولوا المسلمين، نمشي عند المغرب. والله على هاد الفيديو ما تعرفوش تضحك ولا تبكي وحق الله. بلادك الا عطاوك شي حاجة جيب زاقيه على وجهي، مشي عندهم للجامع ديال المؤمنين هنايا في اسبانيا، الا عطاوك شي حاجة قول لي تفوا عليك في الجامع ديال المؤمنين. خونا حاقد على المسلمين. نصارى كتمشي كتجيب لهم بان ما خدام ما ردام ما عندك الوراق، كيعطيوك تا الويز واخا تكون راجل والله. العظيم عطاوني الويز بجنيحه اللي كيحتفظ على الفكيحه. ولا ري الله تقتلني بالضحك. فاش مرتي غتمشي غضبانه. فاش كتاخدي شي بناي. عيني لامك شرحوني. ال disque اللي كيمزكني. عيني لختك طيحوني في النار، ويلا بيدك شي عليا ورميني في النار حتى نحمار. انا وصيت على المسوق هو جاب لي ماريكان. حسنا حسنا، واو، ماذا لدينا هنا يا سيد يوسف؟ ماذا تحضر؟ هل أنت أصم؟ تحدث. أحضر طاجينا. تحضر طاجينا. أنا لم نرى هذه الخبرة لديك من قبل. انظر إلى الذواقات التي فعلتها. نعم. بالفلفل والجزر. إنها تشبه حلقات عند الهنود. هل أنا فنان أم؟ نعم، أنت فنان. لقد رسمت لنا لوحة تشكيلية رائعة تعبر عنها بفن تشكيلي طبخي. إنها تقاليدنا العريقة. نعم. فنحن المغرب معروفون بإحضار الطاجين. منذ متى وأنت تعيش في المغرب أيها الكائن؟ منذ متى؟ المهم اخوت، فيديو كنت سلام، ونشوفكم فيديو جاي ان شاء الله. ما تنساوش تابوناو وفعلوا الجرس، وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم. ديروا like الخوت، like راه فابور، راكم ما درتوا like وما كتدعموني بالجديد. شكرا لاي واحد كيتفاعل مع القناه، شكرا لاي واحد كيتفرج الفيديو من الاول حتى الاخر. ما نطولش عليكم ونشوفكم فيديو جاي ان شاء الله. ولا كنتم مازال باغيين تفرجوا، وركوا على هذا الفيديو هذا وديروا شي تعليق زوين، وتعليق اللي جاب 30 ديال les j'aime غادي نبارطاجي القناه ديالو هنايا باش الناس يدخلوا عنده. نشوفكم فيديو جاي، ديروا التعليقات ديالكم وغادي نقرا كل شيء، وتهلاو لي فراسكم.